السلام عليكم إخواننا الجزائريين، صحة فطوركم وكل رمضان وأنتم بألف خير. Bon، اليوم ندير فيديو هذا لإخواننا الجزائريين، خاص بالجزائريين، خاص بالجزائريين صحاب الفيسبوك، تيك توك، كل منصات التواصل الاجتماعي. عندي ملاحظة نديرها لكم وإن شاء الله تاخذوها بعين الاعتبار برك. هي التواصل مع المخازنية في les réseaux sociaux، في مواقع التواصل الاجتماعي. أخي الجزائري، ما تواصلش مع المخزني عبر منصات التواصل الاجتماعي، surtout تيك توك ولا فيسبوك. ما تواصلش معاه، ما دير له j'aime، ما تكومونتي له، دير روحك ما شفتوش، لانه عندهم هما السياسة تاعهم، السياسة تاع المخزن هي توجيه الراي العام نتاعهم للجزائر، parce que راهم في ازمة كبيرة، مخنوقين، قريب الوضع ينفجر. هي السياسة تاعهم هي توجيه النظر تاعهم وتحويل الراي العام المخزني المروكي، كاع يحوسوا يدوروا الراي العام تاعهم على الجزائر. هذا هو الهدف الحقيقي تاعهم، ما كان حتى حاجة. والصفحات اللي تشوفوهم surtout تاع تيك توك ولا تاع فيسبوك، هذوك صفحات كل تاع العملاء تاعهم، وكل تاع العملاء تاعهم، سواء صهاينة سواء مراركه سواء، المهم كل تاعهم. Alors حنا المطلوب من اخواننا الجزائريين ككل، ما تواصلش معاه، ما تطلعش معاه في ال live، ما تعايرو، ما تهضر معاه، ما والو. خليوهم الضغط نتاعهم هذاك اللي تما لداخل، خليه يرجع ليهم، parce que هما كيديروا les lives وتطلع انت معاه، هو يفرغ هذيك الشحنة اللي فيه، يفرغ الشحنة هذيك والغش هذاك يفرغوا فيك انت، سواء بالسبان سواء بكذا سواء بكذا سواء بكذا، فهمت؟ هذه هي السياسة اللي مداير المخزن. اذا اخواننا الجزائريين، نطلب منكم ما تطلعوش معاهم، لا في ال live لا في الفيسبوك، ما تكومونتي له، ما دير له j'aime، ما تسبو، ما تهضر معاه. خلي الضغط اللي فيه هذاك الداخل، خليه يقعد له في راسو. يطلع في ال live ما يهضر معاه حتى جزائري، ما تهضرش معاه وما تطلعش معاه، تشوفوا عقبو فوتو direct، خليه يهضر وحده. تشوفوا ما تواصلوش معاهم شهرين 3 شهور ينفجر المخزن. ما تواصلوش معاهم parce que هما الشحنة هذيك تاعهم. راني قلت لكم باللي العمل اللي يقوم به المخزن باه يجبدهم بالمشاكل الاقتصادية والاجتماعية والفقر والميزيريه وهذه، حول لهم الراي العام للجزائر، حول لهم الراي تاعهم للجزائر، الجزائر العدوه كذا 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 كذا، فهمت اخي الجزائري؟ اذا المطلوب ما تطلعش معاه، ما تطلعوش معاهم وما تهضروش معاهم، خليه يغني وحده، يهضر وحده، يدير كلش وحده. ما تطلعوا، ما تسبوا، ما تحوس عليه، خلي له الضغط هذاك يقعد في راسه. كي يخلص ال live تاعو ولا يخلص الوحدة تاعو، يلقى روحو ما هضر مع حتى واحد، يعاود يولي البوصلة تاعو، تعاود تولي المشاكل تاعو الداخلية. هكذا اخواننا الجزائريين، parce que نص les pages نتاعهم راهم مولين من المخزن، les pages كل مولين المخزن. ما تطلعش معاه يا اخي، ما تطلع معاه، ما ديرلوش قصة، خلاص. تشوفوا مروكي عقبو عقبو فوتو، تهضرش معاه هكذا، parce que هما هذه هي السياسة. نقطة ونزيد نعاودها، السياسة تاع المخزن هي تحويل الراي العام المغربي للجزائر. لماذا؟ لان عندهم مشاكل داخلية ضخمة، الفقر، الميزيريه، الغلاء، الصهاينة يدموا لهم في الديار، يدوا لهم فيهم، عندهم مشاكل كبيرة. هما باش يهربوا الشعب تاعهم من المشاكل الداخلية دوروا له الراي تاعو، دوروه للجزائر، وحنا الجزائر والحرب والجزائر وما كذا ما كذا ما كذا. اخي الجزائري، ما تطلعش مع حتى مروكي وما تكومونتيلوش وما تهضرش معاه، ما تكومونتيلو، ما تهضر معاه، ما تطلع معاه في ال live. خليه يهضر، خليه يسب، خليه يدير واش يحب، لانه هو كي يسب ويطيح ويدير وهذيك، وتطلع معاه انت ويسبك ويطيح لك، يفرغ الشحنة هذيك اللي فيه. Alors انت خلي الشحنة هذيك تقعد فيه، ما تطلعش معاه، ما تهضرش معاه، خليه يدير ال live تاعو وحده، يدير هو والمراركه، خليه يسبوه، خليه يهضروا، خليه يدير واش يحبوا. لانه même اخي الجزائري، باش تكون على بالك انت، الشيء اللي تهضروا في ال live هم يسجلوه هما، راهو مسجل في ال live. قادر هذيك الكلمات انت اللي تهضرها يهزها ويدورها عليك. يسمى يدورها على الشعب الجزائري، يدورها لاخواننا. Alors نتوما ما تطلعش معاه، ما تطلع معاه، ما تكومونتي له، ما تهضر معاه ما والو. اهضر مع صاحبك، حبيت تهضر اهضر مع صاحبك، دير صحابك. يجي المروكي يطلع ما تطلعوش، ما تطلعوش، ما تطلعو، ما تسبو، ما تفهمو، ما تهضر معاه ما والو. خلي الشحنة هذيك اللي في راسو، الغش والدمار هذاك تاعهم تاع الفقر والميزيريه، خليه يقعد له في راسو. Parce que هما الهدف نتاعهم، الهدف نتاع المخزن هو يحول الراي العام نتاعو للجزائر، باش الشعب المغربي يفرغ الغش تاعو هذاك الكل، يفرغوه في الجزائر وفي الجزائريين بالسبان والتطياح وكذا وكذا. هكذا اخواننا الجزائريين، يرحم والديكم ما تطلعوش معاه، ما تطلع معاه، ما تكومونتي له، ما دير له j'aime، ما تهضرش معاه، خليه. Même شفتو يسب ويطيح، خليه يسب ويطيح، دير روحك ما شفتوش، فوتو وخليه. نرجو من الجميع، نرجو من الشعب الجزائري ما تطلعش مع المروكي في ال live، وما تكومونتيلوش، وما تهضرش معاه، خليه يسب، خليه يدير واش يحب، خليه الغش نتاعو هذاك خليه يقعد له في مخو، يقعد له في راسو. كي يخلص ال live نتاعو يلقى روحو ما فرغ والو، يلقى روحو قاعد الغش هذاك تاع بلادو والفقر والميزيريه وكذا قاعد في راسو. هكذا اخواننا الجزائريين، ما تطلعوش معاه، ما تطلع معاه، ما تسبو، ما تحوس عليه، ما تكومونتي له، ما دير له j'aime، عقبو عقبو طول عقبو، دير روحك ما شفتوش، وخليوهم. ودرك تشوفوا كيف تصرى لداخل في المروك لداخل، parce que هما الغش نتاعهم، الدمار تاعهم تاع الميزيريه اللي عايشينها، راهم قاعد يفرغ فيه في الشعب الجزائري في les lives وفي الفيسبوك وفي كذا وفي كذا. ما تطلعش معاه، ما تهضرش معاه، ما تهضرش معاه، عقبو طول عقبو، خليه يسب، شفتو يسب commenter يسب يدير، ما تهضرش معاه، ما تريبونديلوش نهائيا، خليه. D'accord اخواننا الجزائريين، قاطعوا المنصات تاع الشعب المروكي اكل، كي اليوتيوب، كي الفيسبوك، كي تيك توك، كي الانستغرام، قاطعوهم، ما تهضرش معاه، ما دير له j'aime، ما تهضر معاه، ما تكومونتي له، خليه. وهكذا ما من سمات الكبار هو انه كي تشوف واحد يسب دير روحك ما شفتوش، دير روحك ما سمعتوش، دير روحك ما شفتوش، parce que حنا كبار عليهم. وباه المخزن يكلحنا، يحول لنا الراي العام تاعو على الجزائر، ويفرغ الغش تاعو تاع المروك تاعو الميزيريه تاعو يفرغها في الشعب الجزائري. لا لا، alors ما تزيدوش تطلعوا معاه، ما تهضروا معاه، ما تكومونتي لهم والو. حبيت تهضر هضر مع صاحبك، هضر مع صاحب جزائري، باه هو انت هضر واش حبيت، وهو يكومونتي يدير، ما تطلعو، ما تريبوندي له، ما تهضرش معاه نهائيا. D'accord اخواننا الجزائريين، و vous allez voir وتشوفوا واش يصرى عندهم ليه. هكذا اخواننا، مقاطعه تاع جميع الصفحات المغربية مهما تكون الصفة تاعها، ما تكومونتي له، ما تطلع معاه، ما تهضر معاه. D'accord اخينا، d'accord اخواننا الجزائريين، بارك الله فيك.